النهارده هعرفك ازاي تخلصي عزومه كامله في اقل من نص ساعه، وهقولك ترتبي نفسك ازاي وتبداي منين خطوه بخطوه. ومع شويه تنظيم منك هتلاقي العزومه خلصت من غير مجهود ولا توتر. نبدا باول حاجه. نجيب كل كميه البصل اللي هنستخدمها في كل الوصفات كلها ونقشرها مره واحده ونخلص منها، بحيث ان المطبخ بتاعك يفضل نظيف ومش متوتره، كل حاجه قدامك طول الوقت. ماشي، خليكم مركزين. خلصت كل كميه البصل اللي كنت بنقعه في ميه، وبعد كده هروح اغسله كويس جدا واركنه بقى على جنب كده حاجه وخلصت منها. نجيب تاني حاجه بقى الكوسه ونقشرها. بصي اي خضار عندك هاتيه وقشريه واغسليه وسيبيه قدامك على الرخامه كده تستخدمي منه على طول. تصدقيني اعملي الطريقه دي والعزومه مش هتاخد منك نص ساعه بجد والله، في ثواني هتلاقيكي مخلصاها. انا قسمتها نصين عشان هنعمل بيها وصفه دلوقتي خطيره، هتبقى حلوه قوي على السفره وهتعجب الضيوف جدا انا متاكده. بص انا مش هعمل فيها اي حاجه، انا هقسمها بس بالنص وهسيبها لوقت التحضير هبقى اجهزها. هنجهز كل حاجه مع بعض دلوقتي. خلاص كده خلصت كل الكميه اللي عندي، مش هغسلها برضو غير وقت وانا بجهزها. ماشي خليكم مركزين. تاني حاجه جبت البطاطس برضو وقشرتها. كنت جايبه جنب شويه ميه، وبعد ما اخلص هغسلها كويس جدا واركنها برضو على جنب. ودي حاجه وخلصنا منها كده. المطبخ صدقيني هيفضل فل طول العزومه، محدش هيصدق ان انت كنت بتعملي اكل العزومه. بس كده، كده خلاص خلصنا. نجيب بقى الخضره برضو ونقطعها. لو مفيش عندك توم متقشر برضو هتستخدميه في الوصفه، جهزيه قدامك برضو بحيث ان كل حاجه تبقى قدامك جاهزه، مش هتحتاجي بعد كده غير ان انت تجهزي الوصفات بس. ودي حاجه مش هتاخد منك ربع ساعه. خلاص خلصتها، وانا كنت غسلاها برضو فهحطها بقى في الطبق واسيبها لوقت التجهيز على طول. كده خلاص خلصنا كل الخضار. نبتدي بقى على التجهيزات ونشوف هنجهزها ازاي. اول حاجه بقى هبتدي بقى الفراخ اتبلها عشان انا بحب اسيبها اكتر وقت في التتبيله. بصي انت ممكن تقسميها من سلسله الظهر وتسيبيها زي ما هي، لان التتبيله دي بصي هنعمل تتبيله مع بعض خطيره. بصي خفيفه وكانك بتاكليها في افخم مطعم، طعمها بجد تحفه. بس انا حبيت بقى ان انا اقسمها 4 ارباع وكده عشان معايا حاجه تفضل بحالها، فحبيت ان انا ايه يبقى كده وكده، فاهمين؟ قسمتها بقى 4 ارباع وهاخدها بقى اغسلها بقى كويس جدا واعملها بمحلول النقع. انا كنت عملته معاكا قبل كده. بس كده خلاص. يلا بقى نشوف جهزنا التتبيله ازاي. جبت ربع كوبايه من الخل على ربع كوبايه من الزيت. آم، وعصرت ليمونه والتوابل بهارات فراخ وكاري وروزماري وسبع بهارات وفلفل اسود وفصين من الثوم. شايفين التتبيله سهله وخطيره ازاي؟ بجد وهم طعمها. عارفين انتوا لازم تجربوها وتشوفوا بنفسكم. بصوا بقى نفتح الفرخه كده، نديها شرايح عشان التتبيله ايه تدخل بين اللحم. والتاني برضو نعمله كده. وكده خلاص. بصوا حاولوا ان انتوا تفتحوا كده في العظم عشان ايه تاخدش سوا معاكم. تاني حاجه بقى هفتح دي بالنص كده زي الكتاب وادخل بينها التتبيله عشان تبقى اللحم كله شارب بين التتبيله، وبعدين هقفلها تاني. شايفين؟ بصوا كده. وهسيبها شويه وبعدين ايه اقفلها تاني. لحمه الصدر كانت كلها متشربه من التتبيله، حرفيا كانت خطيره. لو جربتيها والله الكل هيسالك عاملاها ازاي. تتبيله سهله وخفيفه وفي نفس الوقت طعمها مميز جدا. بس كده لسه هنعمل لها بقى خضار. شايفين؟ قفلتها تاني. لسه بقى هنعمل لها خضار نفرشه تحتها بيعمل صوص خطير. هنجيب بصلتين وممكن تكتري لان زي ما قلت لكم بيبقى طعمها حلو. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات وتقولوا لي بتتابعوني منين. اوعي تكوني وصلت لحد هنا ولسه ما عملتش لايك وكتبت لي كومنت برايك، وتشترك في القناه اللي لسه مش مشتركه، ولايك وشير لو عجبك الفيديو. قطعت خلاص البصل. هقطع بقى واحده من الطماطم وممكن تضيفي عليها معلقه من الصلصه. ونجيب برضو قرن واحد من الفلفل.
سامعين الدوشه جنبي؟ معلش، استحملوني بقى. خلاص هنحطهم بقى في بوله وننزل عليهم بالتوابل. التوابل معايا 7 بهارات، لا ونزلت بشويه من الخضره. شايفين بقى الحاجه جاهزه معايا ازاي؟ شويه من ال7 بهارات وشويه من بهارات الفراخ وفلفل اسود وملح، معلقه صغيره كده. خدوا بالكم ان احنا متبلين الفراخ، فدي تتبيله البصل بس، فما تكتروش ملح يعني، هما شويه صغيرين كده، معلقه كده صغنونه خالص. ونفرش بقى فوقها شويه. زي ما انتوا عارفين ان احنا لسه الساعه 8، فمش هولع عليها دلوقتي، انا هسيبها. مش هولع عليها غير حوالي الساعه 1 كده. سيبها في التتبيله 3 4 ساعات كده، تتظبط في التتبيله وتشرب منها. بعد كده جبت بصلايه بقى ونجهز تاني نوع معايا. انا هعمل بطايه، بس انا هعملها بطريقتين. هسلقها لان هحتاج الشوربه دلوقتي. هعمل لها مرتة دمياطي وهسلقها. وبعد كده بعد ما تطلع هجهز لها تتبيله برضو زي الفراخ كده بس بطريقه مختلفه. بصوا بنقلها في حته تانية وندخلها بقى الفرن. بتبقى سوا الا ربع كده بسويها سوا الا ربع، وبعدين بتكمل ربع سوا في التتبيله. ركزي معايا وهتطلعي عزومه خطيره. نفضل بقى نفرك فيه كويس جدا. بحس ان طول ما بفرك فيه كده بتدي طعم للبصل، بيبقى خطير. دي تركات بسيطه بس بتفرق في الاكل. بس كده بقى خلاص هنكتفها وهنسيب الميه تغلي لحد ما نجهز النوع التاني. بصوا ده الوصفه اللي انا قلت لكم عليها، هنجيبها بقى ونقورها. شايفين بعملها بالقوره كده، بتدي شكل تطليع، ده شكل بس يعني مش بتفرق في اي حاجه. ننقعها بقى في الميه. انا هعمل معاكم كام واحده وبعدين هاخدهم واقعد على الارض بقى اعملهم براحتي. واللي بيطلع من قلبها ده مش هنرميه، احنا هنحطه تحتها كده وهي بتستوي. بس كده خلاص كده خلصتهم. ننزل عليهم بقى في الميه ونرجع بقى للبطايه اللي الميه غلت بقى، ننزل في الميه. نزلت بالبطايه وننزل بقى عليها بالتوابل. شويه من الفلفل الاسود وشويه من ال7 بهارات وشويه من الملح، دي تتبيله الشوربه. احنا متبلين البطه بالملح والتوابل بتاعتها، بس دي تتبيله الشوربه. نعمل بقى البطاطس. جبت شويه كده يعني مثلا حوالي 10 فصوص كده من الثوم. انا بحب اعملها بالثوم جدا، بتدي طعم خطير. هنفضل نقلب فيه لحد ما الثوم يصفر. ونضرب حوالي كيلو كده من الطماطم او اقل شويه، على حسب الكميه اللي انت عاملاها برضه. وبعد كده ننزل عليها بالبهارات، بهارات بطاطس و7 بهارات وفلفل اسود وملح. وبعد كده شايفين بقى الحياه سهله ازاي، يعني ما شاء الله سهل جدا. كل حاجه جاهزه قدامك، وقت التجهيز بتلاقي كل حاجه، بدل ما تفضلي بقى تقشري في كل حاجه لا، وتلاقي المطبخ حواليكي متبهدل وكده، انما كده كل حاجه منظمه حواليكي ومفيش اي بهدله ولا في اي حاجه. احنا عملنا كل البهدله في الاول. هنقطعها بقى ايه؟ شرايح سميكه، يعني مش رفيعه لا، عشان تستحمل ان هي تستوي وتتشرب من الطماطم وكده. قبل ما انزل بالبطاطس نزلت بحوالي 3 معالق كده من الخضره. وبعد كده غسلت البطاطس كويس ونزلت بيها يعني. بعد كده هغطيها وكده خلاص. سيبها بقى تستوي براحتها ونروح للصنف التاني. البطه كده خلاص بقت سوا الا ربع. جبت معلقتين كبار من الزيت ومعلقتين كبار من الخل. وفاكرين الصلصه اللي احنا عملناها دلوقتي للبطاطس، اخدت منها ربع كوبايه. ونفتح بقى البطايه كده. ده شغل بقى مطاعم عشان تطلع كأنك ما جايباها من المطعم بالظبط، تديها بس الشرايح كده، بتدي في اخر الشوي شكل حلو. وتشرب برضو من التتبيله. شايفين؟ برضو مش هحمرها دلوقتي لان الضيوف هيجوا متاخر، فانا حبيت ان الاكل يبقى سخن وقت التجهيز. ماشي ماشي. بس كده خلاص. انا تقريبا هعصج اللحمه نزلت بحوالي 4 بصلات كده كبار 4 بصلات كبار ومقطعهم مكعبات. واول ما يبتدوا يتبلوا هنزل عليهم باللحمه. ده نص كيلو هنعمل منه وصفتين. يعني ربع كيلو هتعملي صينيه موفره ومشرفه بجد، اكتر حاجه هتعجبهم يعني على السفره. ونزلت بواحدة من البطاطس ايه الطماطم المبشوره. ونقلبهم كويس.
والتوابل هي 7 بهارات وفلفل اسود وملح، بس انا مش بحب اضيف توابل كتير على اللحمه عشان اللحمه تفضل محتفظه كده بطعمها. نغطيها بقى ونسيبها تستوي براحتها. بعد كده خلاص نفرش بقى الشفتوا اللي احنا ورناه من الكوسه هنفرشها، وبعدين اللحمه اللي احنا عصجناها كانت خلاص استوت، نحشيها بقى باللحمه المفرومه، وبعدين هنعمل لها صوص هنحطه عليها. بتبقى الطبق ده بيبقى عسل قوي وخفيف على السفره. وانت برضو بتبقى عارفه ضيوفك بيحبوا ايه وبتعملوه لهم وكده. بس انا متاكده يعني ان الضيوف اللي جايين بيحبوا الحاجات اللي انا بعملها، فانا بعمل الحاجات اللي هما بيحبوها. كده خلاص خلصت الكميه ورصيتها كده. هنجهز بقى الصوص اللي احنا هنسويه بيها. رشه كده من الشبت بتديها طعم حلو. بشرت 3 طماطمات. وفاكرين الشوربه اللي احنا عملنا بقى البطايه، حط جبت ربع كوبايه، لا مش ربع كوبايه، جبت كوبايه وعلى التلات بشراهم مش خلطاهم، بشراهم بالمبشره الطماطم وبس كده. نزلت عليها ودخلتها بقى الفرن تستوي براحتها. نعمل بقى صينيه جلاش. فرشت دي زبده على زيت. فرشت بيها الصينيه. بصي انزلي بكميه كويسه في الاول، وبعد كده بجيب كل طبقتين ورقتين، مش ورقه بورقه، لا ورقتين، وننزل بيهم وننزل عليهم برش كده من السمنه. ونظبط كده ورشه من السمنه لحد لما توصلي لنص ورقه الجلاش. تقومي نازله بقى باللحمه المفرومه. وبعد كده برضو هقول لكم دلوقتي. وبعد كده نزلت باللحمه، بس اللقطه دي ما استوردتش. شريتها بقى كويس وننزل عليها بطبقات الجلاش زي ما اتفقنا، طبقتين طبقتين، وبينهم رشه سمنه. اي ماده دهنيه انت بتفضليها يعني، ممكن تعملي بزيت عادي، مش هيقول لا يعني. بس كده دي خلاص اخر طبقه هنتنيها لجوه عشان الشكل النهائي يطلع حلو. بس كده نديها بقى رشه سمنه برضو حلوه من الوش عشان الوش يطلع متحمر ولونه جولد كده. وبعد كده هنقطعها. اخر شويه بقى ننزل بيهم، احنا لسه هنسيبهم ليه. بعد كده بقى نقطعها زي ما بتحبي، قطع قطع كبيره قطع صغيره زي ما انت بتفضلي بقى. ما تسرحوش، صلوا على النبي. بس كده هندخلها الفرن تاخد تشميعة تتشمع بس. عارفين اللي هو مثلا تفضل في الفرن 3 دقايق. بس كده نجهز لها بقى اللي هننزل بالتسقية اللي هننزل عليها بيضة. نزلت عليها بشوية من الفلفل الاسود، وبعد كده نص كوباية من اللبن، وربع كوباية من الشوربة اللي احنا عملناها برضه. شايفين كده خلاص اخدت بس دقيقتين بس في الفرن. ننزل عليها بالتشريبة دي. التشريبة دي بجد بتنقلها في حتة تانية. قطعتها بقى كده بس عشان تاخد من التشريبة. وبس كده. كده خلاص اخر مرحلة معايا هعمل الرز بشعرية. كده ابقى خلاص خلصت. هي عزومة كانت اكل كانت اكل من بتاع زمان يعني، مش حاجات اللي هي دي يعني، بس والله بجد كانت عزومة خفيفة وحلوة قوي. كده خلاص اول ما الشعرية تصفر معايا بنزل بالمية مش بنزل بالرز، وهسيبه لحد لما اغسل الرز وارجع تاني. ننزل بقى بشوية من الملح. الملح بقى ونقلبه ونغطيه. وكده خلاص انا كنت بحمر في البط والحاجه. شايفين البطه ما طلعت خطيره. وادي الفراخ.
ودي صينيه الجلاش، ودي الكوسه. نجهزهم بقى في الاطباق. نفرش شويه من الشبت. شايفين الحاجه لسه فاضله معايا لحد الاخر ازاي؟ دي البطايه. ونجيب طبق تاني برضو نفرش فيه شبت. يعني مش شبت بس، هو شويه حاجات كده مع بعض، كزبره وشبت وكده يعني، وبقدونس. وبعد كده ننزل بقى بالفراخ، زينها بقى بالشكل اللي تحبيه. رشه من الوش كده بشويه شبت، وبس كده. خطير. نجيب بقى نرص الكوسه، نرصها دايره كده. والنص ده شايفين الكوسه اللي احنا كنا عاملينها، بنفرشها كده ونحط بقى الباقي في النص كده كواحدة كزينة بس. شايفين الطبق خطير، وبربع كيلو لحمة بس. شايفين تحفة عسول. نجيب بقى الجلاش ونقطعه برضو في اطباق التقديم. عادي بس على تقطيعه، لان التشريبة اللي انت عملتها لازم هيقفل يعني. ونطلعه بقى نرصه. شايفين لونه من تحت خطير ازاي؟ رصيه كأنك عاملاه في صينية صغيرة كده، فاهمين؟ يعني في الاخر طلع معايا اطلعي في الاخر طلع معايا كأنك عاملاها مسوية في الصينية دي يعني. هتشوفوا ازاي في الاخر. بس كده. شايفين كأنك مسوية فيها. بس كده. ننضف بقى حوالينا. ودي تاني طبق. نجيب بقى البطاطس والرز اللي احنا جهزناه، نرتب بقى عشان التصوير. اللقطة دي صورت اصلا من غير ما اعرف. ننزل بقى بصينية البطاطس الخطيرة، رشة بقى عليها من الشبت والخضرة اللي احنا عاملينها. والله الاكل يفتح النفس، حلوة قوي. بس كده. ودي كان روتيني في العزومة، ويا رب يكون عجبكم. اشوفكم في وصفة جديدة. مع السلامة.